يا ابو جلباخ اقول قصدت القصيد ومقصدي ضيقتي تنزاح. طيب. ونويت انثر همومي على القاف ووزانه. ووزانه. شكيت وبكيت وصافي الدمع مني طاح على ارض الخدود وارتوت كل وديانه وخيمه أوه. عزومي مظلمه ما بها مصباح وهبوب الفراق تهب وتشيل عمدانه بلحق مشاريهي على العايش اللي راح هجرني عقب مسكنته القلب وطانه وكتب ما كتب بقلام هجره على الالواح وقالوا ترى الموضوع باين بعنوانه بحر الشعر قبله وبعده انا سباح وبهديه لا من غسلوله ومرجانه جرحني ومقوى الجرح لا جاك من جراح وانا عايف امل الشفاء بس من شانه وراع الهوى وانطال عمره ما هو مرتاح يكابر وهو ملتاع وهمومه وزانه وزبده قصيدي طاح من وسط عيني طاح وبعده أمرت القلب في قفل بيبانه. هذا إذا في مثل هذا يبزل. إذا في مثل هذا يبزل. ما ودي ونقول فالك البيرك. فالك الطيب يا